وفي يوم الجمعة: اللهم اسق قلوبنا بذكرك، واشبع أرواحنا بطاعتك، وكن بنا رؤوفا رحيما. اللهم اجعل يومنا هذا مباركا بذكرك، عامرا بطاعتك، مطمئنا برحمتك، وافتح لنا فيه أبواب الخير، واغفر لنا فيه الذنب، وبارك لنا في الرزق والعمر والعمل. اللهم اجعلنا فيه من الذاكرين الشاكرين المستغفرين التائبين، ولا تجعلنا من الغافلين الهالكين. يا رب، اجعل لنا في هذا اليوم نصيبا من رحمتك، ونورا في قلوبنا، ورضا في حياتنا.